أكورديون وبنت بملاية بتونسهم على كعب كوباية، عيال بتلعب بنت وعيال تلف النحل وعيال بتلعب استغماية، بنت وولد واقفين من الشبابيك وبيبدأوا حكاية، بنت وولد تانيين عطوا ظهرهم للبحر وبيبدأوا نهاية، وعيون بتشكي واد شايل أمه زغللها بمراية، راجل على عكاز جورنال بيجري من تحت نضارة الإزاز على الجدار الجير، واقف في برواز كبير أبويا بعصايا، ريحة الطعمية فايحة والزيت بيقلي قرن شطة إسرائيلي، ولمونة بتنزل دموعها في صحن فول، راديو قديم وصوت حليم بيقول أنا هيك على طول. الفار ما بقاش يخاف من القطط، الفار ما بقاش يخاف من القطط، والقطط ما بقتش بتخوف فران، الفار فجر بقى يمشي ولا أجدع أسد، يبرم في ديله يخش في شوال الدقيق، يطلع على التوم والبصل يضرب بلانس في صحن فول، والقط واقف يسأله بمنتهى الذوق والأدب في أي خدمة يا محترم، يطلق في ديله الفار ويشتم جاتكوا القرف قطط رمم ما فيكوش دكر، قاعدين في بيت ما فيهوش كتب ولا ورك فرخة محمرة ولا بنطلون جينز أقرضه، الفار فجر يعزم صحابه في الصالون، فران كتير على كل لون، يرمش بعينه تيجي القطط بعصير ليمون، يرمش بديله يجي العشاء يبقى نهار اسود غطيس، لو قط مره اعترض ودع شنب من القطط ياكل من الفار على القفا، واذا قطه مره نونوت من نفسها وحزقتها مره النونوه لازم تقول متاسفه عن النونوه، ولحد ما الفار يتقبل عنده اعتذار كل القطط تدعي يخليه ربنا ويكسبه ويربحه، يكفيه بقدرة ربنا شر الحرس وشر حاسب، إذ حسد يبعته فارة تونسه وتتجوزه، يملوا الوطن قطائط فران، يا قطط متخلفة ما فيكوش ذكر، الفار فجر مع إنه فار كبر صغر فار ابن فار، طلع نزل فار ابن فار وسهل ياكل بالجزم، واذا لزم ينداس على كعوب البلخ، بس القطط لابسه البلخ فوق الدماغ. الفار بيسقط في الوطن. الله عليك.